مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فهد، شو اخباركم؟ شلونكم؟ زينين؟ اليوم فيكم حلقة جديدة من ماينكرافت. بسم الله راح نبدأ، نبتدي على بركة الله. بسم الله راح نبدأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من ذم العظيم. يلا يا جماعة، إن شاء الله يا جماعة بفكر أسوي شنو بسمي اسم المسلسل عقب هذه، عقب بقول لكم. أوكي، يعني أنا ما أعرف تفكيري، أنا هم ما فكرت شنو بسمي المسلسل. إيه ما أعرف صدق، والله ما أعرف. يا الله شوفوا حلقة أنا صار لي الحلقات وايد يا جماعة قاعد أسوي صج، بس يلا الحمد لله على كل حال يا جماعة. نبتدي حلقة اليوم يا جماعة. يلا شو أخبار حلقة أمس؟ إن شاء الله تعجبكم حلقة أمس إن شاء الله. يعني الحلقة أصلا وايد طويلة صدق يا جماعة، والله العظيم طويلة. لا انت هاي ليش تنزلني؟ ان شاء الله يعني يلا يا جماعة. شنو اقول لكم يا جماعة، شنو نبني الحين يا جماعة؟ يلا بسم الله، هوبا صج. شكرا يا جماعة وصلتوني مشترك، وشكرا يا جماعة. بعد لا تشتركوا في القناة، بعد كل يوم اصلا ضغطوا لايك وادخلوني زيدوني ازيد ان شاء الله. زي انا كل يوم اذكركم يا جماعة. عشان ما تنسون. هيك انا ما بيكم تنسون. بسم الله الرحمن الرحيم، النوم العظيم. الجزء وايد طويلة صح يا جماعة. كم باقي؟ باقي بس شروات خلاص الإجازة. لا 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 بالغلط، سموحة صج. يلا بسم الله. يا الله بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله لا بخاف اطير يا جماعة، كلش خاف اموت نتوفى. لا بسم الله عليك، اعوذ بالله. يلا يلا ايش ناطرين احنا؟ يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف ايش فيه، ايش فيه؟ لحظة. يلا نروح نبني صدق يا جماعة. قبل لا نبني يا جماعة لازم نسوي شغلة يا جماعة، لازم نسوي شغلة جديدة. لحظة يلا. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. لا لا لا، ما ناخذ من تحت، ما ناخذ من تحت. ليش ناخذ كلش من تحت؟ من هذي. ايوه. بسرعة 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 بسرعة. ايوه. لا لا لا، مو كذي. وش فيك اليوم انت؟ ايوه. اوكي. اشوف. شوف، اهو كذي. بس خلاص. صدق هو وين هو؟ لا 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 لا. يا يبا خلنا نخلص. احنا بروحي بخلص، لان عندي اشغال وايد اخلصها لازم. بكرة بسم الله. بسم الله. يلا يا جماعة. لا هنخلص الحلقة زين. يا كذي. والله ما اعرف وين اروح. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن هني ايوه. من زمان ما خلصت هذي. لا لا لا، خلينا نخلص. ايش فيك؟ صدق صدق، ايش فيك اليوم؟ لا لا لا، حاسب ما اطيح به. يا الحق علي. شل لقافة، ما يساعد كذي. فيها لقافة كذي. ايوه. لا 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 لا. يلا يا جماعة. شوف الغبي ذي. لو سمحت. لا خلاص، كافي وبس. كافي كافي لو سمحت. ايوه كذي. خل نخلص الشغل علينا زين. ما يصير كذي. خلص، ولا عندي شغل انا كلش والله العظيم صدق. خل نخلص شغلنا احسن. بس عاد. ايوه كذي. لا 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 لا، ليش يبا؟ هنن خل نخلص كذي. باكر عندي شغل، الحين عندي شغل الحين بعد شوية. للحين ما نخلص، ما يصير. خل نخلص لو سمحت. الاشغال عندي الحين. الشغل لو سمحت، خل نخلص الشغل، خل نخلص الشغل. خل نخلص الشغل علينا يا جماعة. وين عندي شغل في الكهف مثل حلقة أمس نخلص الوقت لأنه كذي. Yeah. خلاص خلاص خلص الوقت، الوقت منتهي، منتهي حالا، حالا انتهى الوقت خلاص. الوقت انتهى حالا بالا. صدق وين هذه؟ اوه لحظة، وين؟ بس خلاص خلاص خلصنا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بصراحة بفكر شنو بسوي مسلسل، لا غير ماينكرافت، بس حتى غير بلوكس. في بس الجزء الثالث ان شاء الله، ان شاء الله ذي الشهر. لا مو بهاي الشهر يا جماعة، ان شاء الله بسوي لكم مسلسل احلى منه. ما اعرف شنو اسم المسلسل، بس المسلسل بسميه يكون اعمال حلوة وجميلة احسن. ايه قصة ماينكرافت وايد تخرع، اعمال تخرع، عرفتوا شنو يا جماعة؟ في زومبي، فيها وحوش، في كل شيء يا جماعة. احنا وين نروح صدق؟ والله احنا تأخرنا، اقسم بالله تأخرنا. لازم نضيع الوقت يا جماعة، لازم الوقت الزين يا جماعة، صدق الله العظيم، والله العظيم وقت الوقت مع 10 دقايق ما يصير. صدق نروح صدق. وين هذي؟ وين هذي؟ لا كا وصلنا. حنروح الحين يا جماعة كهف. يلا خلينا نمشي بس. اكا اكا شوف نلاقي الحين هذي، بس الكهف قريب ترى، مو بعيد وايد، شوي بعيد. انا عبالي بعيد وايد، لا مو بعيد وايد. طبعا من يقول انا بعيد وايد؟ اكا شوي دقيقتين نوصل، بس دقيقتين، بس دقيقة ونص ساعة نوصل. اكا وصلنا، شوف لهني. أكا هو وصلنا، خلينا نخلص. كذي. بسم الله. لا خاف اطيح شوي شيخ، انا نبي نطيح. ايوه نبي ناقصين نطيح. لا خلاص احنا ما نبي نطيح يا جماعة صدق. يلا بسم الله، شنو الشغل اللي لازم نسويه؟ ايوه انتوا وايد استفدتوا في شي وايد، تمللون. اعرفكم يا جماعة، اعرفكم تمللون. في شي لازم تكمله حالا حالا بلالا، ولا شنو يا جماعة صدق؟ والشغلة هذه لازم نخلصها ضروري، نخلصها ضروري. ايش ناطرين؟ بسرعة، الشغل وايد جدا مهم. العمر يخلص الشغل، ما يخلص الشغل لأنه مو بعيب، لأنه يبي ضغط عليه زيادة. لازم وادي الكهف اشتغل عليه صج، والله العظيم صج يا جماعة. بوصات. نخلص. يعني تبون المسلسل هذا اللي بيكون يعني كوميدي ودراما، يعني ان شاء الله يا جماعة حلو. ويا جماعة بو ما عندي الحين اصلا، نسيت اصلا الحين. نسيت اصلا. اشوف يلا بسم الله. لا لا، خلينا نخلص. صدق صدق الشغل ترى وايد، ترى مو بعيب ترى صدق. يا الله. يلا بسم الله. يلا كذي اوكي. شلون؟ ايه شلون؟ ها شلون ما يساعد كذي؟ اقسم بالله شلون انت؟ هنخلص عاد. اوه والله سبد لبك. ايوه ايبا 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 ايبا. لحظة، ما في صندوق. الناس تقصد يا جماعة هنحط أنا مخسران هنا صندوق صندوق. أيوة كذي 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 كذي. يكون عندي عقاب وايد، يعني ما أقدر استعملها صدق. يعني تشوفها هون نقدر نستعمل ولا لا؟ صدق يعني لا، في لقافة صدق يعني. اليوم الحلقة نار يا جماعة. إذا بس تعجبكم الحلقة بقت لا تشتركوا في القناة. أيوة صدق نشوف نشتغل. والأشغال عندي يعني لازم نخلص الكهف، نخلص الكهف كامل يا جماعة. لا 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 تحمل. أيوة وهذه أول شي خلص الشغل الحلو الجميل. لا بو كلش ما نعرف شو نسوي. الشغل جميل حلو. تعب وايد الشغل، الشغل ما يخلص اللي عندي، ما يخلص والله العظيم ما يخلص. يلا يبا يلا يلا هنخلص بسرعة. ايوه كذي. يا جماعة اي واحد ينسى اللايك لا ينسى يا جماعة، يضغط لايك اشترك بالقناة. لو واحد كان ناسي. Okay. ياه، استغفر الله، مو بنخلص اليوم. كذي كذي، لا كذي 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 اليوم. ايوه يا سلام، كذي، لا كذي، ايوه. كذي. الشغل وايد مو بعيب. ايوه هني خلقت يعني. هني يعني مطلعة كذي يعني صدق يعني. لحظة، شوف يا جماعة، يا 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 لا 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 لا، نستعد روحنا حق المسلسل الحين صدق، بس بعدين، بس باقي شوي يعني يا جماعة. صدق المشهد يكون نار يا جماعة، لو تبون يعني أحلى مشاهد يعني يكون حلوة. يا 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 ها ها، بدينا، شكل احنا بدينا يا جماعة صدق. لا بدينا نرجع خلاص. ايوه شوف الحين. ايه لحظة، فهمت حقني صدق، تحكني صدق يا جماعة. خلاص الحين يا جماعة، خلاص الحين نشتغل في الكهف الثاني يا جماعة. بس خلاص ما في شيء. ايوه كذي الكهف وايد حلو يا جماعة، وايد نار، وايد جميل. لا تنسون ال like و share. شوف ال like، ها عادي. شوف لو نبي نخرج من هني، واشوف في هذي كلش سوينا خروج. يلا محفوظ. بسم الله الرحمن. يا الله. شوف نقدر نطول من هني يا جماعة. ايوه الشغل شفت هذول كذي اطيح. لا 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 لا، ولا شي ولا شي ولا شي، ما لي اياه. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله. سكنهم في مساكنهم بس يا جماعة. يا الله نوصل. وصل. ايش رايكم اكتب اساميكم في غرفة المشتركين؟ ايش رايكم؟ خلوا الحلقة الجاية. صدق خلنا نبني شي يا جماعة. هوبا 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 هوبا. لا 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 لا. اوكي اوكي، كذي كذي كذي، اوكي كذي، اوكي كذي كذي، اوكي. لحظة، صدق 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 صدق. ايوه شاطر والله. كذي اوكي، كذي اوكي، خلاص. كذي كذي تمام. ايوه كذي. ايش رايك؟ شو بنبني اليوم يا جماعة؟ وايد حلو. نفس انا عندي فكرة. ايش رايكم بنبني مسبح؟ احنا بدينا مسبح ذاك السنة. لا لا، بيصير حلو ان شاء الله، حلو وجميل ورائع. كذي يصير حلو صدق. لازم شي جديد نبنيه، لازم صدق والله العظيم نبني شي جديد. ايوه هاي كيف شنو يا جماعة؟ نروح نفتح يا جماعة. يلا والله ما شنو اقول لكم يا جماعة. صدق الحين صدق يا جماعة. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله. شو كذي؟ أيوة. لا لا يبا، لا لا مو كذي. كذي. أيوة أيوة يبا. شو ترى الشغل مو بعيب يعني. نشوف نسوي اليوم، نسوي مسبح كذي. هنان نشوف، واو يصير حلو. شوف ندخل قواصات يا جماعة، ندخل قواصات كذي. لا لا ايفا، خلينا نركز بكذي وبعدين. ما يصير نعطل الوقت يا جماعة، عندي وايد شغل يا جماعة، ان شاء الله. ايش فيكم انتو؟ يا كذي. من زمان صج يا جماعة. لا لا مو كذي، خلينا نخلص يا جماعة. ايوه بس خلص اشغلي خلاص يا جماعة. أبا أفهم شو اللي قافه صدق. أيوة كذي. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما عاد شنو مسوي يا جماعة. يبيلي نقوص، يبينا صدق نقوص يا جماعة، صح؟ يبينا قواصات للصيف نشوف. ويصلح لحظة، لا يصلح البوتش للصيف صح يا جماعة؟ أتوقع يصلح وايد، يروحون الناس في الصيف. هاتوا يا جماعة شلون؟ أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. كذي أشغال وايد عندي، أشغال كلنا عندنا. عرفت نشوف، لازم نشوف نسوي أشياء للصيف، لازم نسوي أشياء للصيف. ملل نروح رحلات كذي، نسوي نسوي صدق، نسوي أجواء. أيوة. أيوة كذي لليوم نسوي صدق، صدق يصلح باب كذي. بشوف لحظة، شوف نسوي كذي، هو حلو تسوي كذي. الله يتبارك الله. لا ما نبي، لحظة شوية، ما يصير كذي. أيوة. كذي. بس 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 خلاص، آخر مرة. اعقل خلاص، اثبت، خلك ثابت. لازم يعني يا جماعة. اثبت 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 بس عاد كذي تمليت انا. كذي يعني شوف انتوا راح تصوبون هني يا جماعة كلش، خليني راح تصوبون فيه. لازم نحط صابون هني. ايوه بس بس خليك كذي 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 يا جماعة، خلاص خلاص كذي حلو، اقسم بالله كذي حلو، كذي احلى عالم. شوف يا جماعة بسرعة كذي، خلينا نروح ندش البر يا جماعة. انا ودي ادش البر يعني صدق، اقسم بالله. يعني لحظة، لا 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 صدق صدق صدق، انتم مو بخاطركم تدشون البر يعني يا جماعة. نشوف اهو كذي، نشوف صدق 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 صدق. يمدي يحط باب، يمدي يحط دريشة، يمدي يحط اي شيء، بس اشوف. بشوف لا، لا يمدي باب يصير. يلا حط باب كذي، شوف. اي والله يمدي الباب كذي، شوف. ايوه شوفوا صدق يمني حط شمعة يعني، والله يصير الفكرة حلوة يعني. يلا تأخر، لا والله ما يصير صراحة، ما يصير. الصراحة لازم ما نحط، ما نقدر. أول شي هاي خلصنا صح يا جماعة؟ شيل ذي، نشيل عن وجهي هذه صدق. أيوة كذي لازم. بسم الله. لا وبعدين انت معاك انت واليوم خلق كذي، بخليك بس عاد لا تأذيني، الله يعافيك لا تأذيني. خلنا نشوف شغلي بسرعة كذي. حلو تمام تمام. شوف كذي وحلو كذي، تشوفه خلينا نخلص يا جماعة. ليش ما نخلي ليل الحين؟ ايوه. تمام. يلا لا لا. كذي. خلاص شوفوا. شوف. لا كذي ما يصير. لحظة خلنا نجيب اللي كله. لا وين هذي صدق؟ احنا نغلي الكهف يا جماعة الحين. كذي. ايوه. بس. بس خلاص خلصنا كذي يا جماعة. عشان شو تبي ننط كذي. ايوه نبي ننط. على ما يخلص عاد تأخرني يا جماعة صدق. نرجع الكهف مرة ثانية يا جماعة. والله صدق طولنا عليه يعني. 7 دايم. لا لا بجيب واحد. أشوف كم عندي. كثيرا ولا ما عندي. هذي نجرب بس. لا نجرب بس واحد. اللي ينفع بتشوف. بس يجيب هذي. ياه اي واحد صج. يبغى او 2 او 3 او 4 بس. شوف يا جماعة والله ضاعيت، اقسم بالله ضاعيت يا جماعة. مثل الاهبل، مثل الكلب قاعد، اقسم بالله ما اعرف وين. ويا انا اقول ليش اضيع وقتي. خلاص ملت يا جماعة كلش. قال تعبت. قال لا لا هنخلص نكمل الحلقة زين. ايه هنخلص بسرعة وقت يعني يا جماعة. فهمت انا راح بخور يا جماعة صدق. مسلسل باكر ممكن اقول لكم. ايوه يلا. كذي. يلا حنروح يا جماعة، نتوكل على الله، نروح نبني الأشغال في الكهف. لحين ما خلصته. اوه ايوه، وقلنا احنا قلنا من حلقة امس، صح يا جماعة؟ ايوه كهوة كذا، اوكي كذا احنا ابطال. لا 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 لا، ما انتبه، ما انتبهت ترى شيء. وي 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 وي. لا لا لا، اقسم بالله بطيح، خافيت اني اطيح، اقسم بالله اطيح. شوف خلينا نجرب. خلينا نجرب يا جماعة. ايوه مو كذي، خلينا نشوف شو يطلع. بس يطلع دريسة صح؟ شوف شو يطلع يا جماعة. بس ابي بس نقول حلقات وايد جميلة إن شاء الله. لحظة خلينا نخلص. وش يبيله؟ إيش أنا عندي لفكرة جديدة. خلاص خلاص خلاص، اوكي اوكي كذي. بو عندي 8، بعدين خلينا نزيد يا جماعة، نزيد، يلا يلا نزيد وايد. ايوه كذي. ما اقسم بالله والله العظيم ما عندي، يبيله خشبة، يبيله صدق. لو عندي ازيد زيادة 10، عندي ما عندي زيادة، عندي اي زيادة يا جماعة. لا يكون 10 بس يا جماعة. عفا ليش 10؟ زين يا جماعة. هذه لازم نسكره، هذه لازم ذي عرفتوا يا جماعة شلون؟ ايوه نسكر ذي الحين يا جماعة. شنو نقول لكم الحين؟ ايوه شنو اقول لكم؟ بس اول شيء هذا الحين وين هذا؟ ايوه خلصني بسرعة، ما يصير كذي، نخلص اليوم وايد اني تعب صدق. ايوه بس كذي تمام. لا مو ذي، بس انا بدريشة ذي. لحظة، انا عندي كم من واحد عندي صدق، عشان الحين انا اوكي عرفت شبي، عرفت شبي. اوكي يبي هذه. هو لا ايوه كذي. بس نحن ما خلصنا بعد، باقي اشغال وايد ما خلصناها. ايوه كذي اليوم خلص، يعني وايد اشغال. بو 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 بو. لا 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 لا، ما يصير ما يصير ما يصير ما يصير، لازم وايد يبيله صدق يا جماعة. استغفر الله العلي العظيم، اشغال وايد يبيله طويل. لك لا ليش تخسرني؟ ما يصير كذي، لا تخسرني يا الله خليك تخسرني، عندي وايد اشخاص فيك انت. ياه كلم منك استانسي، كلم منك. طبعا ضروري تستانس في وجهك، في عينك تستانس، تستانس. يلا اروح وايد نشوف نخلص اشغالنا اللي تحت ولا ما نخلص الاشغال اللي تحت؟ لازم نخلص الاشغال اللي تحت اول شي. شوي يا جماعة لازم نخلص. ابغى اشوف الاشغال اللي تحت وغاد اللي فوق. ايوه كذي، ايوه انا اقول خلينا نخلص. ايوه كذي خلص اللي شغل اللي فوق اللي تحت كذي. شوف اشغالنا. شوف لا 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 لا، ها يبا ايش في ذي؟ ايش في ذي؟ ابلاك والله. شو اقول انا؟ شو اقول؟ شو اقول؟ يلا يبا وقت يعني، يلا يلا بارك الله فيك، الله يخليك، يلا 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 يبا الوقت ما يصير لك يبا، الوقت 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 بيروح علي الوقت، انا ما قال اشتغل شيء، خلصني. لا ما يصير. ايوه ايوه ايه كذي شاطر، شاطر شطاطة. يلا عافية عليك البطل، يلا خلص علي. ايوه ايوه. بعد راح علي كل شيء وبيبي تعبني. انا تعب روحي، تعبان انا بروحي، انا مو لا لا، ما ابي ذي. خذيته، ما ابي، ما تفهمون؟ لا ابي ذي ذي ذي. عاد الوقت يعني يركب. ايوه يا جماعة. ايوه. بالي ذي. لا لا لا، ايش حطيت الحين انا؟ ياه، ها ايش حطيت؟ والله انا ما اعرف شنو حطيت يا جماعة، بس يلا يلا خلص شغلنا الحين. ايوه. ايوه ايوه ايوه. شوف. الشقة والضغط علي. هذه شلة، هذه غلط، لازم نشيلها يا جماعة، لازم. ايوه. ايوه يا جماعة، ايوه. ما عليه، ما عليه. انت ما عليكم من هذه، خلي الشغل يولي، خلي. ايوه. لازم الحين نركز بهذه الحين. شوفوا بس ما عليه، مع والله شرقة باضي الحين. ايوه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف الصلاة على النبي. خلص والله العظيم، حاسس بيخلص صدق يا جماعة، يا جماعة صدق. أيوة أيوة، ما نبي، خلنا نطلع عاد. أيوة كذي. أوه، شغال اشغال وايد. لحظة لحظة لحظة، قبل نحط، انا عندي وايد اشوف. صدق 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 والله العظيم عندي وايد الحين يا جماعة، والله العظيم عندي وايد عندي الحين اشياء وايد والله ما عندي يخلص من الاخر. تبي نخلص وايد تعب عليه الحين يا جماعة. إيه اوكي عرفت. انا عندي وايد الحين ولا ما عندي؟ مو يعني مو بعارف لو عندي اشياء. اقول لكم لو عندي شيء. اوكي. القرف هذي. Okay. ايوه كذي. كم مرة تبي؟ ايوه، ايش تبي صدق؟ ايش تبي صدق صدق؟ قولي ايش تبي. ما اقول ايش تبي. اوه لحظة، صدق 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 صدق. يلا يلا، اشياء وايد عندي وايد اغراض. خلنا نخلص الشغل اليوم من وقت يكون احسن. اذا ما نخلص كذي ما نعرف نخلص، صدق والله العظيم ما نعرف. نخلص اليوم من وقت، اهلا وسهلا. ما نخلص من وقت، لا لا لا، okay okay okay، صدق. اي خله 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 يبا، صدق. يلا صدق الشغل الحين يا جماعة. أول شي يا تشوف اللي ما في اشغال، ما تشوف. ايوه والله ظلمة كذي يا جماعة صدق. خاصة بعد. بس خلي okay okay. Okay يلا. Okay. يا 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 يا. شو؟ ايوه كذي. قول يلا خلاص، بتطول. ايوه. خلاص خلصنا البيت، خلصنا يا جماعة. وهني لازم نسكر يا جماعة هذي، بس هو ياخذه وايد، يبي له شغل وايد يا جماعة. بس يقول انا اقول نخلصه من الحين، لان عندي الشغل جالس بس. يلا اشغال وايد. شكله آذن يا جماعة. بس بخلص هذا الحين يا جماعة، بشوف متى كم ساعة قاعد اسجل. هو أذن صدق يا جماعة، أذن. بس خلينا نخلص هذه الحين، الشغلة الحين هذه. لا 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 لا، الله يخليك لا. شوف. بس آخر مرة وخلاص، وكذي احنا بنكون خلصنا، وصلنا إلى نهاية المقطع. كذي. هذه خلي الحلقة الجاية. خلاص يا جماعة، خلاص خلصنا وتعبنا، خلاص يا جماعة ما يصير الحين. إن شاء الله بكرة، إن شاء الله بكرة بحلقة جديدة بحيل الله إن شاء الله. إن شاء الله تكون استمتعتوا ويانا في الحلقة الجاية. إن شاء الله أشوفكم الحلقة الجاية، في الحلقة الجاية إن شاء الله. أيوة خلاص تعبت يا جماعة، خلاص. يا بس خلاص يا جماعة، بس. آخر حلقة الحين يا جماعة، بعدها أختم. أيوة خلص كذي. أيوة. أيوة كذي. نقدر الحين. بس وين شلون الحين من كذا. اتمنى يعجبكم المقطع، لو عجبكم المقطع لا تنسون like و share، تشوف ال like. هاي بكمل ذي في الحلقة الجاية ان شاء الله بإذن الله. يلا تصبحون على خير ومليون خير. يلا خلاص بند.